أكيد سمعت قبل كده عن مصطلح القاهرة الخديوية، أهو ده الشكل الفعلي لكلمة القاهرة الخديوية، من مباني وطراز معماري ونقوش وتصاميم، وكمان شوارع متصممة على غرار شوارع ومباني باريس. القاهرة الخديوية اتبنت في فترة الخديوي إسماعيل، وبتبدأ من كوبري قصر النيل لحد منطقة العتبة. ورغم إن التطوير في مصر اتعرف في عهد محمد علي باشا، إلا أن النهضة العمرانية الحقيقية بدأت وبشكلها المخطط والمدروس والمنظم في عهد الخديوي إسماعيل. والخديوي إسماعيل هو حفيد محمد علي باشا وابن إبراهيم باشا. الخديوي إسماعيل رغم إن في عهده دين مصر بأعباء ما تقدرش عليها، لكن ساب لنا منشآت ومباني وشوارع وبنية تحتية بنتفاخر بيها من عشرات السنين لحد دلوقتي.